السلام عليكم l'équipe. اليوم راح تكون الوجهة تاعنا نحو ولاية الجلفة. راهي واحد سخانة محاينك، دوك نروحو الخروبة باش نديماريو. هاي لهنا حكمت البيس تاع la gare routière تاع خروبة باش نروح للجلفة. هاي لقيت ال car تاع الغواط، هاي رحت فيه ومن بعد كي نوصلو البحبح نبدلو الجلفة. ومع هذيك سخانة وصيام باينة بلي ترقد وتزيد تنوض تبرحك في السارة بين ماركة قريب نوصلو مبقاش بزاف. لهنايا وصلنا لحاسي بحبح، هيا بدلنا عاودنا ركبنا في car واحد اخر اللي يدينا للجلفة direct. إضافة إلى تمييز هذه المناطق بالقرى والدشور، فهي تعبر عن الحياة البسيطة. وفي المقابل ترى أطفالا صغار يقطعون مسافات شاقة من أجل إطعام عائلاتهم رغم صغر سنهم إلى أنهم أسود. لهنا لحقنا ولاية الجلفة، درنا 5 سوايع طريق. هيا مالا لهنا كملوا تبعونا نروح ندورو شوية قبل الفطور. باي. وتتميز ولاية الجلفة كذلك بالكثير من البنايات والهندسة المعمارية القديمة، فهي خالط من الماضي والحاضر. وتتميز أيضا بالكثير من الأحياء الشعبية والأسواق الشعبية مثل هذا السوق، ويوجد فيها كثير من المعالم أيضا كما هاد الأسدين هذوما، وعندهم عدة رسومات أخرى ستشاهدونها لاحقا. سكان ولاية الجلفة يحبون كثيرا الرسم على الجدران، حيث الكثير من رسومهم تعبر عن أذواقهم وأصولهم وحتى عن عاداتهم وتقاليدهم. وتعد هذه الباب أيضا من أقدم أبواب مدينة الجلفة، حيث تأسست في 1852 وتدعى بباب الشارف. ولا هنا كانت بقات كاش نص ساعة ويأذن، عيط لي صاحبي، عيط لي عرضني نفطر عنده وتهلا فيه يعطيه الصحة خونا السعيد، وربي يحفظ الأم تاعو اللي تهلات فينا تاني. أمور ما عمرنا كاشنا مليحة، هبطنا للبلاد، نصلو التراويح. البلاد هي centre-ville تاع الجلفة، وعندهم شغل دلالتين في الليل وكاع شغل جايين شغل العقيبة تاع الجزائر. هيا زدنا ولينا شفنا شوية الماتش في الإقامة، صبنا الريال qualifié وباينة هادي نزيدو نفرحو أكتر وأكتر كما يقولوا. ولا هنا عاودنا خرجنا صبنا شتا طيح، الحمد لله على كل حال. بدلت هذيك الحال كانت واحد الغمة الحمد لله. من بعد زدنا كسرنا شوية كدا سهرنا. ولا هنا بداو يجوني واحد les idées، بديت نخمم نروح للجزائر نمشي، بديت نخمم بزاف عفايس. ومور ما سحرنا ورقدنا شوية في الإقامة، هيا نضنا صباح باش نكملو la journée ونولو للجزائر. فهي سخانة بزاف، ديال البرد بزاف، ما عندهمش الوسط كاع، بداو يطلق سناو في الكوس وما راح الوقت. وهي لهنا لحقنا للكلية نص ساعة retard باينة، mais نجيبو السباب رمضان وخلاص. هاي دخلنا قرينا، وكي كملت نقرا جويه الوحدة يا حبت ال scientifique، حكمت ال car تاع الجزائر وجيت مولي.